الآن سي ميسون طاهر، وصلت الآن، هاي تفضل لك الكلمة. رئيس، معالي الوزير المالية، هذا كان numérique، اليوم راه أصبح spécifique. الحكومة تاعنا اليوم ما تحبش تزيد في السعر تاعها، لأن السعر هذا من صلاحية الحكومة، وحنايا النواب يجيبوا لنا les taxes يزيدوا هنا باه يربحوا فينا اللعيب مع الشعب. حاجة واحدة راكم نسيتوها، les taxes مازال ما درتوها لهمش. هما كيما راه 50 مليون للراس تاع السينا، هذو normalement ديروا لهم la taxe تاعهم، ديروها لهم. وزيد نقول لك معالي الوزير، راه ما عندناش مدير املاك الدولة ومدير محافظ العقاري منذ جانفي 2015. خلاصوا لكم كاع المدراء ولا كيفاه؟ تفكرت المطربه جوليا بطرس فلسطينيه، كانت تقولنا بكري وين الملايين. انا نقول لها وين الملايين تاع الجزائريين في بنوك اجنبية مقابل حجارة صينية ورمال خليجية. الغضب الجزائري وين؟ في الملاعب. دم اطفالنا وين؟ اختطافهم بالشوارع. الشعب الجزائري وين؟ مسكين نايم. القانون المالية تاع 2016 هذا الشعب قالوا له مص ال sucette وال biberon تشربوه الحكومه. حنا نمصوا في الريح، كي ينحوها لنا نوضوا نبكوا، parce que مسكين يمص في الريح. الوزارة التجارة هذه toujours تقعد spécifique. علاه؟ حشاك السوسه، حتى الكلب وجابوا له ال sucette تاعو. هذه زعما قالوا قانون وحبسوه وكذا وكل شيء. أصبح المجتمع الجزائري مرهون من طرف الدولة، أجره أقل من 2 ملايين. كاع الجزائريين أصحاب LPP هذو مساكن رجعوهم يخلصوا 2 ملايين من 11 مليون هو والزوجة تاعو. 5 ملايين تديها له البنكة، 3 ملايين تدي الكرا تاع المؤقت تاعو، بين الغاز والماء والكهرباء، وكما يقول الإنسان. هذه LPP اللي قالوا لهم outstanding، مش عارف يديروها لهم جنة هذه. الا انا نشوف فيها bâtiment كيما الناس. كيف انت واحد مول ال registre commerce ديرو كيما fonctionnaire؟ normalement كيما توعدتوا قلتوا les journalistes نديروا لهم كاع LPA، من المفروض طل كيف واحد 10 ملايين و800 غير يزيد 100,000 تحسبوها له وكذا. نهار تقولوا لهم كي كانت حمله قلتوا لهم 450، بعد 550، من بعد 600، وراهم كل يوم يتلوحوا مساكن في الوزاره، ولا واحد صغل فيهم مساكن كاع. كيما يقول اصحاب العدل هذو، العدل هذو مساكن عند ولده عنده 15 سنة ومازال ما سكنش ودايروا له sucette، قالوا له اقعد. اصحاب الاجتماعي التساهمي ثاني مساكن كذلك داروا لهم ال sucette تاعهم. البرنامج تاع ال DAP هذا وال CTA، هذو اللي راكم درتوا لهم يخلصوا مليون و200 و600 و400، هذو كيفاه غادي يعيشوا مساكن؟ كيفاه غادي يعيشوا برك؟ هذا ما كان. l'ANSEJ هذا اللي مساكن كيف يصبح شاب من مجرد بطال باحث عن العمل الى بطال ومدين متابع من طرف البنك ومتابع من طرف العداله. هل المال العام تجربه؟ كل بنكه، اي بنكه تسيب عندها l'impayé 30 مليار، ومازلت تقول غير نزيد نديروا لهم ونزيد نديروا لهم وكل شيء. l'ANGEM هذو مساكن تاع l'ANGEM هذو، هذه امراة مسكينه جات لي قالت لي عطاوني 4 ملايين باه نشري السميد وديت تفتل الطعام، وبعث لها محضر قضاء. قلت لها انت واش ديري؟ قالت لي بنفتل الطعام وما نبيعو. قلت لها انت باغي دير la concurrence مع سيم ولا كيف؟ ما فهمتش انا. اصحاب الهش اللي خرجتوهم من الاكواخ وادخلتهم الى ديار الكرامة كما كرم بومدين الله يرحمه، هذو مساكن مهددين بالطرد من طرف l'OPGI، وحتى اصحاب تاع 2 ملايين و400 راهم كاع متبوعين قضائيا. الرادار هذا اللي راه صباح داير له sucette من كل بلاد، مسكين يظل من الولاية للولاية يحوس على ال permis تاعو. حنا نعرفوا المشرعين السابقين تاعنا، يقول لك الموافق 10 نوفمبر سنة 2004 يعدل ويتم القانون رقم 1، تقدر فوق ال 120 كيلومتر تقدر تمشي 40 كيلومتر، هو 121 كيلومتر ينحلوا ال permis ويبعثوا لهم من الولاية وما يصيبوش كاع مسكين. كما يقول موظفي البريد اجرهم اقل من موظفي المواصلات، ليس لهم عطله كباقي الجزائريين اقل من 12 ساعة. اصحاب العمال تاع النظافة مساكن هذو ما تهدرش عليهم، ردمتهم كاع النفايات مساكن من زوج كاع نسيبوهم كاع. أصحاب الشكارة خافوا على أموالهم من الفار بسبب قوانين الجمعية المهنية، البنوك والمؤسسات المالية رجعت إطارات البنك رجعتهم دركيينش. دوك يقرأ له في السكانير تاعو منين جا هو واش يكون دركي وشرطي. مالا قالوا لنا كما يقول الإنسان كذا، واش قال لك؟ قال لك حنا ثاني نديروا ال sucette للفار بما يكونش دراهم، مادام هاي ال sucette تاع الفار بما يكون لهمش دراهم. انا نعرف باللي يوجد خليه بوزارة المالية CTRF، خلوها تخدم خدمتها. معالي الوزير، راهي بلبلة كبيرة على 02 15 22 جوية 2015 تاع البنوك. كما ناخذ مثال بدر، عندها 33 مليار، كي يكون عندها السندات وكذا تطلع ال fonds propres تاعها تطلع 60 مليار. واش يقول لك هنا؟ نعرفوا باللي الحصص تديها l'OAIC و l'ONEE وكذا. كي يجي مستثمر ولا مستورد يقول له باللي حبيت ندا، واش يقول له؟ حتى تسترجع القروض من l'OAIC. معناه هنا الندرة تولد الفوضى، اولوية اعطيت لاصحاب الاموال، القرض اصبح محدود، تشجيع استيراد على حساب الاستثمار بسبب طول المده. الدولة استوردت 50,000 بقرة حلوب في العام، أين هي الآن؟ موجودة عند جيراننا. البقرة اللي تجيب مكرفة يعطوا لها 2.5 ملايين والطفل يعطوا له 30,000، الطفل هذا 40 مليون. معنى أين هي السلالة هذه؟ من المفروض نكونوا 3 ملايين من رؤوس البقر. أصحاب الأعمال، الناس استثمرت في l'abattoir وكذا وكل شيء وداروا امور، مع لو داروا لهم 10,000، من بعد طلعتوها لهم 100,000، الناس كاع ولاو يذبحوا في ديارهم، قال لك بطلنا من كان نذبحوا هنا امور كاع. يا عجبا، كيفاش واحد كي يجيب عجل تاع l'importation يديروا له la taxe تاع 39%، العجل تاع 200 كيلو يديروا له 39%؟ هل هذا يعقل؟ هذا كما يقول المربي الفلاح كان يربي العجل تاعو. شوف، الان راك في متنوعات، faits divers، ارجع الموضوع، قانون الماليه. يعني خليني نتكلم بكل حريه. لا لا لا، رحت من السكن للتشغيل و20 حاجه، وهنا موضوع قانون الماليه. خليني نتكلم مع رئيس. ال vedettariat اللي تحوس عليها في التلفزيون. خليني نتكلم مع مربو الابقار. قالوا لكم عيب عليكم تجيبوا الدواره والمصران من الخارج. مربو الاغنام وابقار يعانون من غلاء الاعلاف، قالوا لكم جيبوا لنا الشعير وحبسوا لنا اللحم تاع l'importation. هل الوزير على علم باللي les cadres هادو التعجيزي هادو اللي راهم يبدلوا فيهم بالروسيين، على علم عليهم ولا لا؟ السلطة الضبطيه تاع البريد والمواصلات راهي ما تساويش بين الموبيليس والاوريدو. انا 2016 يا سي معالي سي الرئيس، انا كي شفت الكبش يكروه نهار العيد، خلاص ما بقى لا قانون ماليه ولا يحزنون. والسلام عليكم.